السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي المغاربة داخل المغرب وخارج المغرب، معكم خوكم قنبر البيضاوي طنطان درب سلطان سفينة بلا قبطان. اليوم اخوتي المغاربة نزيد نبلغ لكم بعد التحية لخوتي المغاربة من طنجة للقويرة، وخوتي المسلمين، خوتي العرب، وخوتنا الجالية المقيمة بالديار الأوروبية. اليوم اللي جيت نبلغ لكم التحية ونبارك لكم العواشر، مبروك عواشركم، والله يدخل عليكم هذا رمضان بالصحة والعافية وطول العمر إن شاء الله. الله يكبر بكم. اليوم اللي غندخلو في واحد الموضوع اخوتي على قبل هاد الجزائريين اللي باركين قتلونا بهاد خاوه خاوه. حنا راه ما خاوه خاوه ما والو، ما تستحمص ما حتى حاجة، حنا عايقين بكم. داكشي اللي كديروا معانا حنا عايقين بكم، ما خاوه خاوه ما والو. كما كتقولوا حنايا كتقولوا في باري كتسفوا على الصورة ديال سيدنا نصره الله، كتسفوا عليها وحاميكم، حاميكم السلطة ديال فرنسا حامياكم، وكتقولوا عطيولو البنان مروكي حيوان، حاشا واش المغاربة حيوان، نتوما هما اكبر الحيوان. خويا خالد ممكن نسولك؟ خويا خالد، اش بان لك في داكشي اللي استغلوه الجزائريين في داك العيد؟ شنو بان لك اخويا خالد؟ اخويا هاد الناس هادو راه كي هاد الجزائريين ماشي كلشي، حيت راه كي اي بلاد فيها حجر وطوب، ولكن هادو اللي سميتو مسيطينهم دوك المخابرات ديالهم وداكشي. ولكن في هاد ان شاء الله في هاد الفيديو نعطيوهم حتى هما واحد شوية، حيت حنا عيا سيدنا ما يقولنا بلا ما تبقاو ما تهضروش مع هادوك، ما تسبوا معاهم ما والو، ولكن نتوما عيقتو. سيدنا هو ما عمرو هضر عليكم بالسوء، ما عمرو هضر عليكم بالسوء سيدنا، وما مسوقكمش، ولكن نتوما كتحلموا بالمغاربه، كتنعسوا بينا، ديروا la sieste بينا، تفيقوا بينا، تعسوا بينا. فين غاديين بهذا الحق وحقودين وقلبكم كحل وبزاف ديال الحوايج؟ نتوما ما كتقصروش، وجهكم قاصح، ما عندكمش الوجه. شي هادشي اللي بغيت ديروا معانا حنايا، اللي عندكم نتوما عيد، عندكم عيد ديال 19 ماي اللي هو عيد النصر، باش تقابلوا العيد ديالكم قابلتونا حنايا ومشيتو كتسفوا على الصورة ديال سيدنا نصره الله، كتسفوا على الصورة ديال سيدنا وكتسبوا في المغاربة، كتقول لهم عطاو له البان المغربي حاسه المغاربة واش حيوان، المغاربة رجال. وراه حنايا هما السبب ديالكم تسديتو الاستقلال ديالكم، حنا اللي كنا كنعاونوكم في الاستقلال، ولكن نتوما الخير ما عنده لا مو لا باه، نتوما ما كتمرقوش وجاكم قاصح. هادشي اللي حنايا نتوما راه من حدكم نتوما تابعينا والله عاطينا. هادشي اللي كديروه معانا كنتو كديروه مع ماماكم فرنسا، كنتو كديروه مع ماماكم فرنسا. كرة وصلتو، كرة كون كنتو كتعطيو راسكم قيمة، كرة وصلتو عند ماماكم فرنسا وجدودكم فرنسيين، وتشوفوا دوك الجدود ديالكم اللي دايرين لهم دوك الجمازيم في المعارض تما كاين والمتاحف دايرين لهم، وكيدخلوا ولادهم كيتفرجوا ب 12 10 اورو 12 اورو، كيدخلوا كيقول لولدو، كيقول ليه regardez la tête de l'Algérie، الجدود ديال l'Algérie. مرقوها ديروا غير خير براسكم، نوضوا كلكم وحاربوا داك ماكارون ديال فرنسا، قولوا ليه لا حيدنا الرؤوس ديال جدودنا، عطاكم رؤوس مزورين، عطاكم هما كاملين، واش عطاكم الرؤوس ديال مليون سيد؟ ما عطاكمش الرؤوس ديال مليون شهيد. نتوما اللي كتقولوا مليون شهيد ولا مليون ونص شهيد ولا كتضربوا كتزكلوا، كتضربوا كتزكلوا، وجاكم قاصح. حنا راه دابا واخا تبقاو دابا 100,000 عام، والله لو وصلتونا، والله لو وصلتونا في التكنولوجي ديالنا، والله لو وصلتونا في الخبرة ديالنا، البنية التحتية ديالنا، نتوما من حدكم نتوما هذاك، وحنا راه خدامين. خويا خالد، ممكن نسولك انا حتى هذا السؤال اللي غنسولك راه دار ال buzz في العالم العربي، في العالم كامل. اشنو دار لك اخويا في ديك الشركة ديال لاكوست؟ اخويا ديك الشركة ديال لاكوست تماما كيما الكوز وجاو مقاصعين، تابعين تابعه لفرنسا، تابعه لفرنسا حتى هي، وتابعه حنا كنا المغاربة شي لاكوست غادي نقطعوها، غادي نقطعوها، ما كاين لا لاكوست. لا ولاد درستا معروفين بال d'origine، ولكن ديك لاكوست راه تحيد. قول لهم لاكوست راه حنا هزينا لها ال drapeau ديالها، درب سلطان كامل كان كيضرب لاكوست تي ان العيبات، ولكن ملي شفنا الراي الدولة ديالنا مقسمة الى نصفين، قال لك اسيدي الصحراء الغربية وقات لاكوست لا ولا Pull & Bear نايك شي لعيبة جديدة، داكشي ديال لاكوست ما كاينش، تابعه فرنسا دابا هذيك اخي. هذا هو المشكل، هذا هو الاشكال. واخا حنايا فرنسا حنا فرنسا ما تحكمش عندنا، حنا سيدنا اللي كيحكم عندنا، حنا ملكية، دولة ملكية صعيب طيح. الملكية ما كطيحش. حنا راه ماشي بحالهم هما، سمعتي؟ حنا عندنا ملك ابا عن زد، من ملك لملك ملك، والله سبحانه وتعالى قالنا من الادارسه، قال من الادارسه، والله سبحانه وتعالى قالنا حنا مطبقين الشريعة الاسلامية. داكشي اللي قالنا الله، ماشي داكشي اللي غتقولوا لنا نتوما، ولا غتقولوا لنا ماماكم فرنسا، داكشي اللي غتقولوا لنا ماماكم فرنسا ما عندنا ما نديرو به. حنا كنتحكموا بروسنا، حنا عندنا كيما نتوما كتقولوا عندكم النيف، حنا عندنا الارادة، عندنا الارادة، وعندنا الملك ديالنا راجل، ماشي بحال الرئيس ديالكم نتوما. انا نجيكم الهضرة، حنا كيحكمنا ملك، قال لك الله سبحانه وتعالى واطيعوا الله واطيعوا الرسول واطيعوا الولي امر منكم. شكون هو الولي امر منكم؟ ومحمد السادس دات ما بقاوش ندخلوا مسكه بزاف، وتبقاو خارجين كتبقى راه الصحراء ديالنا راه حنا فيها، الصحراء ديالنا حنا فيها، الصحراء المغربية راه حنا فيها. دابا سبته جاية راه هي يوم نتوما اللي برصطينا بالصحراء، راه حنا بلا ما ندوي على الصحراء الشرقية، من ياما التاريخ غادي ناخذ بالوثائق الحقيقية، عندنا وثائق. وكاين واحد السيدة راه مكلفة بداكشي، راه تابعه لجلاله الملك نصره الله، واحد السيدة راه نسيت لها الاسم ديالها، هي اللي كتكلف بدوك الوثائق التاريخية ديال المملكة، فهمتي كيفاش؟ وراه غنجبدو داكشي بالدلائل وما كتقصروش مرضكم. حنا الا جينا ندويو تاريخيا راه مشكلة خالد، عرفتي علاش؟ حنا دابا حنا باش هما واحلين لهم حنايا تاريخيا داكشي في التاريخ. دابا تخيل معايا امبراطورية عثمانية خالد، دازو راه تعرف غزاو العالم، ودازو حتى شمال افريقيا، مصر، تونس، ليبيا، الجزائر، عرفتي شنو هو؟ صافي كاع الدول ولات خاضعة للامبراطوريه العثمانية. جاو المغرب، هما سقطات الامبراطورية العثمانية في معركة وادي اللبن. سمعوا سقطات. حنا راه تاريخيا ما واعيينش تاريخ اللي كاين، بلا ما ندوي سياسة، وحنا في التاريخ. نتوما اللي كتسبوا سيدنا وداك الشيء، سيدنا واعر عليكم ما توصلوه. واش حنا عندنا رئيس بحالكم كيتسمى حلابه، واش عمركم سو جلاله محمد السيد نصر الله كيتسمى حلابه ولا محل ديال البيتزا؟ واش كتمرقوا؟ حنا سيدنا راه كيتسنى السود وداكشي ديال سميتو، والله ما كان داكشي 9 مع 12 السدود، الملاعب العالمية، الا تسنو سيدنا السدود، الملاعب، البنية التحتية، دوك الجسر، داكشي ديال التكنولوجي، داكشي ديال التكنولوجي، داك الجسر كيدوز الطيران، داكشي ديال الطوموبيلات، اش غتوصلونا؟ حقا خالد مشيت واحد ال plan واحد تيك توك تراه الجزائر فرحانين بواحد، جابوا واحد وسوردو واحد الطوموبيل ديال فياط، دوك ديال فياط، وكيقولوا لهم راه حنا اللي صانعين. ما كتمركوش وجهكم، خلاص الله يعطينا وجهكم. شي حنا اللي بغينا حنا المصدر الاول في ما نكتبوش على لبس السيارة بالرجوله. سير طلقنا عليكم سيدنا نصره الله، والله يطلقنا عليكم سيدنا، نخليو كاع الجنود ديالنا حنايا. حيت الجنود ديالنا لا خدموا معاكم، خدموا مع الجنود ديالكم، غادي نعطيكم من 24 ساعة والله تنمسحوكم من الارض، نمسحوكم، سمعتي؟ غير طلقنا حنايا، حنا الشعب سيدنا طلق الشعب ولادو، ولا طلق ولادو، والثاني شي حنا نطيبوا معاكم بالمضاوات، والله ديك الجزائر تنخويوها كاملة، نمحيوها. نتوما راه ما كتمركوش، والله ما كتمركوش. تنزلت محمد السادس والشعب المغربي والامهات ديالنا خط احمر، خط احمر. انا راه معاكم، راه ديما طلبوني الناس، قال لي صافي خليهم الناس الجزائريين وكابرين معنا هنايا وعايشين معنا هنا، قال لي صافي خويا خالد، صافي خويا قنبر، هادي صافي هادو، ولكن نتوما ما كتحكموش، ما كتمركوش، راه حيت عندكم الرجال. حنا معترفين كاينين الرجال كيعرفوا شنو هي الحقيقة، وكيعرفوا الصحراء المغربية، وكيعرفوا بزاف ديال الحوايج، كيعرفوكم نتوما كطيروا من المقله، واللي طاح في المقله راه غادي يتقلع، واللي زبابه غيجيب الزلابه. حنا راه جنود مجندين وراء جلاله محمد السادس، وشعارنا الله الوطن الملك والموت للخوانه، بحالكم نتوما يا الكراغيله يا تركه الصنادليه. راه الجيش ديالنا اللي بغى يبدا معاكم عاوتاني الصنادل غيبقاو يضربوا، يضربوا المحضر يوسف. مرقوا، كلوا تمرقوا، عندكم عيد ديالكم كتقولوا عيد، هذا راه ما كنحسبوا انا لا عيد لا عيد لا الصحمص. عندكم عيد ديالكم، خذوا دخلوا بزياد داركم، بزياد داركم، ماشي تقابلوا المغاربة عطاو البنان المغرب، ترى نجبدو لكم حنا راه نضروكم، في المؤخرة ديالكم نضروكم حنايا. المغرب راه والله ما توصلوه، واخا تبقاو 60,000 عام، والله لا وصلتوه، لا في البنية التحتية، لا في التكنولوجيا ديالو، ولا في ال psychologue ديالو، ولا بزاف ديال الحوايج. حنا واعرين عليكم، صافي سدات مادام. قلبوا معنا وتفارقوا، ومازال ومازال ارضكم دابا سميتو اما لاكوست original. وانتوما كنهضر مع خوتي المغاربة ماشي كاع، هاهما لاكوست دايرة 200,000 فرانك. هاهي سير، انا ملي غندير الفيديو الاخر يكونوا معايا الناس اللي كيبغيوني وكيحبوني، داكشي هادي غتهرس. قربها لهم باش يشوفوها، قربها لهم. والله لا هي لاكوست 200 اورو. سير original. سمعتي؟ حتى تسمع هذاك، حتى هذاك. وسمعتو خوتي المغاربة. المهم بعدا راه عطيناكم هاد الفيديو، خوتي، وراه مازال زين، حيت هما ما بغاوش يحشموا، ما بغاوش يدخلوا سوق راسهم، ما بغاوش، وديما ولاو كيسبوا لنا سيدنا، وديك النهار شادين التصويره ديالو في باري كيستفوا عليها. ملي كتسوا، انا قلت لكم سيدنا والامهات ديالنا والمغاربة، خوتي المغاربة راه خط احمر، راه les musées يخرجوا ليه الكواري من الاخر. دوك اللي قلت لكم في كاينين الريوس ديال جدودكم والزمازيغ ديال جدودكم، هاد الطاكسي راه قريبه لكم، فين بقيتو كتسفوا على التصويره ديال سيدنا نصر الله، راه قريبه لكم. ونمشيو نحررو، كلنا نهزمو ونمشيو نحررو، نقول للمكارم، نقول ليه شوف هاد الزمازيم ديال جدودنا والو تعطينا، نمشيو ندفنوهم في الجزائر. وديك الساعة راه قناة. وخوتي دخلوا عندنا لهاد القناة، اخوتي دخلوا معنا هاد القناة، واللي دار خواه اللي بغى يدخل يدير قنبر البيضاوي بالعربية، ويدير abonner والزراس. وخوتي دخلوا لهاد القناة، دخلوا لهاد القناة، دخلوا فيها غتشوفوا فيها ما يفيد اخوتي العزاز. المهم اخوتي العزاز باش ما نطولش عليكم، راه باقي عندي ما يفيد كما قلت لكم. وتحياتي لخوتي المغاربة من طنجه الكويره، ومبروك عواسركم، الله يدخل عليكم هذا رمضان بالصحة والعافية، والله يكبر بكم. تحية للمنتخب ديالنا، الفريق الوطني لا النسوي ولا الرجالي، تحية للمنتخب ديالنا اللي غيلعب ان شاء الله نهار السبت مع نظيره البرازيلي، يكون ان شاء الله يكون خير. وراه عندنا الرجال اللي ماشي قصور الدنجال. وتحياتي لخوتي المغاربة كاملين، معكم خوكم قنبر البيضاوي، طنطان درب السلطان، سفينة بلا قبطان، تيريريري وزيد تيريريري، بيس ليكم ونموت عليكم.